السلام عليكم، اسعد الله. اخوكم وزميلكم رياض الشهري، اداره عدوى هيئه الصحه العامه. اليوم بنتكلم ان شاء الله عن وسائل الحمايه الشخصيه واداب السؤال. محتويات هذه المحاضره، الاول اللي هو اهميه وسائل الحمايه الشخصيه. الثاني عندنا انواعها واستخدامها الصحيح. ثالثا اداب السعال والعطاس. رابعا الممارسات الخاطئه. خامسا واخيرا اللي هو التدريب والتوصيات. أهمية وسائل اللي هو الحماية الشخصية. عندنا اللي هو حماية العاملات والأطفال من انتقال العدوى أثناء الأنشطة اليومية. أيضا تقليل الخطر اللي هو التلوث عبر اليدين أو الملابس أو الأسطح. دعم اللي هو تطبيق سياسات مكافحة العدوى داخل المراكز. تعزيز ثقافة الوقاية والمسؤولية لدى العاملات. طيب، أنواع وسائل الحماية الشخصية واستخدامها الصحيح زي ما هو واضح الآن أمامنا. عندنا ثلاث أشياء أساسية اللي هو القفازات والمرايل الواقية، أيضا الكمامات. القفازات تستخدم اللي هو عند تغيير اللي هو الحفاضات جلكم الله أو ملامسة سوائل الجسم. المرايل الواقية اللي هي لحماية الملابس أثناء التنظيف أو تقديم الطعام. الكمامات عند التعامل مع طفل تظهر عليه اللي هو أعراض تنفسية. طبعا إرشادات. طيب، إرشادات الاستخدام. متى نستخدم اللي هو القفازات والمرايل والكمامات؟ طبعا ما نستخدمها كل الوقت، احنا نستخدمها فقط عند الحاجة وما تعاد استخدامها. أيضا تزال فور الانتهاء من المهمة. كذلك توصل الإدام بعد الإزالة مباشرة. نلاحظ اللي هو أن ثلاث الإرشادات الاستخدام مرتبطة في بعضها. ما نستخدمها إلا عند الحاجة وما نعيد استخدامها، خلاص أنها ترمى مباشرة. ثانيا اللي هو متى نستخدمها. خلاص تقرر أني أنا الآن أستخدمها القفاز أو الكمام، أزيله مباشرة بعد ما أنتهي من هذه المهمة، ثم بعده أغسل اللي هو اليدين بشكل مباشر. طيب، آداب السعال والعطاس. أولا اللي هو تغطية الأنف والفم بمنديل أو الكوع عند السعال أو العطاس. التخلص من المنديل وغسل اليدين فورا. تعليم الأطفال اللي هو الطريقة الصحيحة بطريقة عملية ممتعة. تجنب لمس الأنف أو الفم بعد السعال. عزل الطفل مؤقتا عند ظهور أعراض تنفسية. طيب، نتكلم شوية فيها. حاليا في حال العطاس أو السعال نستخدم زي ما ذكرنا اللي هو الكوع أو المنديل. طيب، نفترض أن استخدمت أنا منديل الآن وما سويت له، أو عفوا ما تخلص من المنديل، أو إني أتخلص من المنديل وما غسلت يدي بعدها بشكل مباشر. هذا الشيء راح يخليني يسبب لي إشكالية من ناحية أن السعال والعطاس اللي صار وحدث لي راح ينتقل إلى شخص آخر، راح يسبب له اللي هو عدوى. في الطريقة الصحيحة عند الاستخدام اللي هو منديل في حالة العطاس أو السعال، نتخلص من اللي هو المنديل بشكل مباشر، ثم نغسل اللي هو اليدين فورا مباشرة بعده. طيب، الممارسات الخاطئة اللي هي تشاع دائما بشكل يومي بشكل غير مباشر ان الشخص يسويها، زي ما واضح في الجدول الان امامنا اللي هو عمودين اللي هو لا تفعل ونفعل ذا بدلا من هذا الشيء. طيب، عندنا ارتداء القفازات لفترات طويله. هذا الشيء ما نوصي فيه ابدا، بدالها اللي هو نستخدمه فقط عند الحاجه. استخدام نفس القفازات لاكثر من مهمه، وهذا الشيء نستبدله انها غيرها بين المهام. مثال عليها يعني الان انا
شخص بيقوم اللي هو بتبديل احد الحفاضات لاحد الاطفال، بينتقل الى طفل اخر. ما نوصي ابدا انه يستخدم نفس القفاز للطفل الاخر، انه خلاص يسوي اللي هو يسوي لها ازاله ويتخلص منها ويلبس اللي هو قفازات اخرى للطفل الاخر. ايضا لمس الهاتف او الاسطح بالقفازات، بدلا من ذلك اللي هو ننزع القفازات قبل لمس الاسطح النظيفه، لأن يعتبر الهاتف والاسطح اللي في المكان يعتبر انها نظيفه قبل اللي هو لمسك لها بالقفازات اللي هو ملوثه. اهمال غسل اليدين بعد نزع اللي هو القفازات، وحنا نوصي انه بعد نزع القفازات بشكل مباشر انك تقوم اللي هو بغسل اليدين مباشره. عدم الالتزام باداب السعال، احنا ما نوصي انك ما تلتزم باللي هو اداب السعال، وبدالا من هالشيء نعلم الاطفال الممارسات بشكل صحيح، ممارسات تفاعليه بحيث ان حتى الاطفال يتعلمونها بشكل عملي اكثر. لان الاطفال تعرفون في اعمارهم الصغيره هذه من الممكن انه يعطس او انه يكح او يسوي اللي هو السعال في وجه اللي هو طفل اخر معه في الفصل في المركز نفسه. كنا نوصي انه ايش اسمه انه يكون شرح اللي هو آداب السعال بطريقة عملية تكون ممتعة لهم، سهلة الوصول للمعلومة. التدريب والتوصيات. أولا تدريب اللي هو العاملات بانتظام على الاستخدام الصحيح لمعدات الوقاية، طرق استخدامها، متى تستخدم، متى تزال، وهل هو وضع اللي هو ملصقات أو اللي هو بروشورات أو صور توضيحية في الأماكن المناسبة. متابعة الالتزام من قبل المشرفة أو منسقة الصحة في مركز الرعاية. أيضا مراجعة سياسات مكافحة العدوى بشكل دوري. أيضا اللي هو غرس ثقافة النظافة والسلوك الصحي بين العاملات والأطفال. يعني أخذنا منها المحاضرة واستنتجنا. الله يعطيكم العافية.